أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين
لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين
لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا
إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم
سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياس سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر